مرحبا ديال شعبة الاقتصاد. معكم أحمد في هذا الفيديو الجديد من سلسلة شرح الكونطابيليتي جينيرال. في هذه الحلقة غادي نشرحوا واحد ديكيمون، واحد الكتاب اللي عندكم اللي هو بلان كونطابل. شنو هو بلان كونطابل؟ كما كتعرفوا لي زونتربريز في لاكتيفيتي ديالها كتعامل مع بزاف ديال بارتنير، منهم لي بنك، ليطا، لي كليون، لي فورنيسور الى اخره. وباش الدوله باش تاثر هذا العمل ديال الشركه فرضات عليهم البلان كونطابل. شنو هو هذا البلان؟ بلان كونطابل شنو هو الديفينيسيون ديالو؟ Un plan comptable est réalisé par un comptable et constitue l'élément de référence permettant à une entreprise de suivre les informations de comptabilité de ses différents numéros de compte. يعني اش كيعني؟ البلان كونطابل هو واحد الديكيمون اللي كيستعملو الكونطابل باش يدير الكونطابيليزاسيون ديال لي كونت على حسب النيميرو ديالهم. وهذا الشيء ملي كيجيبو من المعلومات اللي كتسمح ليه الشركه باش يستعملهم. ثم le plan comptable est une nomenclature établie par les entreprises sur base de code élaboré par le PCG, acronyme de plan comptable général, plan qui vient comme à lui dresser l'intégralité des règles des variations et des normes de comptabilité. يعني اش كيعني بخلاصه؟ واحد النومنكلاتور اللي كيستعملوا لي زونتربريز اللي مفروض عليهم من طرف ليطا على بالقانون اللي هو يعني ليغال كود اللي هو لي كود élaboré par le PCG. وهاد الاكرونومي اللي كيتسمى البلان كونطابل جينيرال بلان كي فيان كون الوي دغيسي لانتيغراليتي دي ريغ دي فارياسيون اي دي نورم دو كونطابيليتي. واحد البلان اللي كيختار لي نورم ديال الكونطابيليتي بشكل عام. ثم دابا الكلاسيفيكاسيون دي كونت. في البلان كونطابل كاينين دي كونت. كاين لو كونت دو كونطابيليتي جينيرال اللي كيتقسموا على جوج اللي هما الكونت دو ستياسيون و الكونت دو جيستيون، وكاينه لو كونت اوبسيونيل اللي كتقسم حتى هي على جوج اللي هي كونت اناليتيك و الكونت سبيسيو. هنا في الكونطابيليتي جينيرال كنتركزوا على جوج، كتركز على جوج اللي هما كونت دو ستياسيون اللي هي لي كونت دي بيلون، و كونت دو جيستيون اللي هي كونت دو سي بي سي. الكونت دو ستياسيون يعني هما من كلاس 1 حتى الكلاس 5. الكونت دو جيستيون هي الكلاس 6 الكلاس 7. اما الكونت اوبسيونيل اللي فيهم كونت اناليتيك اللي هي كلاس 9، الكونت سبيسيو اللي كونت 0. اطار هذا الكونت ديال الكونطابيليتي جينيرال غنشرحوا الكونت دو بيلون. الكونت دو بيلون هي كونت دو ستياسيون. اولا كان كلاس 1 يعني الكونت اللي كتلقى فيه الا حليتو بلون كونطابل اول كلاس غتلقاو هو الكلاس 1 اللي غتلقاو فيه الكونت دو كابيتو يعني هما فينانسمون بيرمانون يعني بلو دو ان اني يعني الكابيتو هو الفينانسمون بيرمانون يعني هو التمويل الدائم. وكتلقى فيه الكابيتال سوسيال، كتلقى فيه لومبران بران اوبليغاتير الى اخره. هاد لي كونت في الكاس هما اكثر من عام يعني كيبقاو عند الشركه اكثر من عام. بحال الى دوينا على في الكلاس 1 كاين كابيتال سوسيال يعني اللي كتبقى مع الشركه من الاول الانشاء ديالها الى لا دات الى اخر ولا كتبقى معها طول الاستمراريه ديال الشركه في العمل اللي في المغرب اللي محدد في 99 سنه. ثم كاين الكلاس الثاني هو الكونت دو موبيليزاسيون يعني لاكتيف موبيليجي حتى هو بلو دو ان يعني اكثر من عام. هو كتلقى فيه هو داك الشيء اللي عند الشركه اللي كتمشي الشركه مثلا تيغان شي ارض ولا شي باطيمون الى اخره، يعني داك الشيء اللي كيبقى عند الشركه اكثر من عام. في الكلاس الثاني كاين كونت دي ستوك اي اونكور اكتيف هو اكتيف سيكلون هو موان دو ان هو داك الشيء اللي كيبقى عند الشركه هو في ملكيه الشركه وكيبقى عندها قل من عام، بحال ستوك دو مارشانديز ولا ستوك دو ماتير بروميير الى اخره. ثم كاين كلاس 4 اللي هو كونت دي تيير اللي هو باسيف سيكلون هو موان دو ان هو داك الشيء اللي قل من عام مثلا، ولكن هو كونت ديال الا قلتي دي تيير يعني
كيتسال الشركه بحال الفورنيسور، كتجيب عند الشركه مثلا الماتير بروميير مثلا الى كيتسالها شي حاجه وشي فلوس يعني، ولكن خصو تخلصو في قل من عام يعني، قل من عام. وكاينه لي كلاس 5 اللي هو الكومت دو تريزوري اللي كنلقاو فيه دو اللي هو تريزوري اكتيف و تريزوري باسيف حتى هو قل من عام، ولا غنلقاو فيه مثلا لي بونك ولا لا كيس. ثم دابا غندوزو الكومت دو كومت دو جيستيون اللي هي الكومت ديال سي بي سي، على الكومت دو برودوي الشارج. اولا في الكلاس 6 غنلقاو الكومت ديال الشارج. يعني شنو هو الكومت ديال الشارج؟ جميع المصاريف اللي كتصرفهم الشركه، جميع المصاريف اللي كتصرفهم الشركه في اطار هذاك الاكتيفيتي ديالها ولا داك النشاط ديالها، مثلا اشا دو مارشونديز ولا اشا دو ماتيير بروميير الى اخره. يعني داك الشيء اللي كتشري الشركه باش دير ليه اما دير ليه الفونت، ولا دير ليه فابريكاسيون عاد الفونت، يعني دير ليه الصناعه. مثلا كتشري الماتيير بروميير، غتشري الماتيير بروميير غدير ليه فابريكاسيون عاد تيبقى ليها واحد البرودوي في الاخر اللي غتبيعو. ثم كاين كلاس 7 اللي هو الكونت دو برودوي، يعني داكشي اللي كتبيع ولا داكشي اللي كتخرج، مثلا الفونت دو مارشونديز، مثلا فونت دو برودوي فيني الى اخره. على حسب كتختلف داكشي على حسب الشركه. الا كانت شركه كوميرسيال يعني تجاريه، مثلا بحال شي شركه اللي كتجيب غير المارشونديز وكدير لهم ستوك ومن بعد كتبيعهم، كاينه اللي الشركه اللي كتجيب ماتير بروميير عاد كدير فابريكاسيون عاد كتبيعو. ثم دابا غندوزو غنشرحو البلان كونطابل كما كتشوفوا على حسب النيميرو اللي كاين فيه. الا حنينا البلان كونطابل ومشينا للباج 8 غنلقاو هنا حدا الكلاس غنلقى واحد ان. اش كيعني هاد ان؟ ان يعني لا كلاس. دابا غتشوفوهم بحال هنا، الا كان ان شيفر يعني بحال هنا، الا حليت البلان كونطابل غتلقاو نتوما عندكم هنا واحد ان على حدا كلاس ان. اش كيعني؟ يعني لا كلاس الا كان دو شيفر، هنا بحال الكابيتو بروبر كاين فيه دو شيفر اللي النيميرو ديالو هو 11 اللي هو كيتسمى لو روبريك. واللي كان 3 شيفر بحال هنا غوبور انوفو اللي هو 76 كنلقاو اللي فيه 3 شيفر يعني كيتسمى لا بوست. واللي كان 4 شيفر بحال هنا اون بران اوبليغاتير كيتسمى كومت برينسيبال. وكاين واحد الكومت اخر اللي هو كومت ديفيزيونير بحال هنا. كومت ديفيزيونير بحال هنا ماتيير بروميير، كاين ماتيير بروميير هي الكومت برينسيبال اللي فيها 4 شيفر، وكاين الكومت ديفيزيون اللي فيه 5 شيفر، والماكسيموم اللي شيفر اللي يمكن نلقاوهم في البلان كونطابل هو 5 شيفر. فهنا كينتهي الفيديو ديالنا، وكنتمنى لكم التوفيق وبون كوراج حتى الفيديو المجيء ان شاء الله.